حاجات كتيرة جدًا بتكون في مطبخنا كده بنرميها وفعلًا ما بنعرفش قيمتها، النهارده بقى هنطلّع منها أفكار تفيدنا جدًا بعد كده، وأهم حاجة بقى ما حدش خالص هيصدق إن إحنا عملناها بإيدينا. حُطّي بقى كده لايك جميل زيِّك وتعالي كده نشوف الأفكار بتاعة النهارده. أول فكرة عندي النهارده كده هاستخدم فيها أي إزازة زيت، طيب أنا ما عنديش الإزازة دي ما فيش مشكلة خالص، ممكن نستخدم أي علبة بلاستيك. أخدت هنا بقى المقاس اللي أنا محتاجاه، وبعد كده هابتدي إن أنا أثبّت هنا ورق فوم، ممكن طبعًا نجيب الورق اللي بيلزق ما فيش مشكلة. هنا حطيت شمع بسيط جدًا، وبعد كده طبعًا لزقت بقى الفوم بتاعي. الفوم بتاعي هيكون بس مجرد حماية للإزازة نفسها، وبعد كده بقى هاستخدم الشمع براحتي خالص. وبعد كده بقى هاجيب أطباق الفلين اللي إحنا كلنا بنرميها، هنقيس بقى 2 سنتي 3 سنتي، أهم حاجة تكون عندي المقاسات بس كده يعتبر واحدة، علشان بعد كده طبعًا أمّا ابتدي إن أنا أحطها تكون شكلها كويس. انزلي بقى كده في الكومنتات اكتبي لي بتتابعيني من أي بلد، حابة طبعًا إن متابعيني الغاليين أعرف هُم بيتابعوني منين. نجيب بقى الإزازة بتاعتنا وكل بس اللي إحنا هنعمله هنحط بقى الشمع بتاعتنا كده، وزي ما قُلنا هنحط براحتنا خالص، لإن كده طبعًا عاملين عازل. هاثبّت بس كده واحدة جنب واحدة، بس هاسيب بس فراغ بسيط جدًا زي ما إحنا شايفين مع بعض كده، وهابتدي برضه إن أنا أكمّل بالطريقة دي. على فكرة ورق الفوم اللي عندي ما كفّاش، فطبعًا استخدمت لون تاني ما فيش مشكلة خالص، كل ده هيتدرى بعد كده. تاني بقى صفّة ليّا هابتدي إن أنا أبعد شوية عن الجزء اللي هيكون فوق علشان تدّيني الشكل اللي معايا ده. وهابتدي برضه إن أنا أكمّل بنفس الطريقة، باحط الشمع وبعد كده باثبّتها كويس جدًا وبعد كده باكمّل. كان عندي هنا برضه كده غطا فوم، وهابتدي إن أنا أجيبه زي ما إحنا شايفين، هابتدي بس كده إن أنا أخدمه كويس كده بقطعة كرتون علشان بس يكون تقيل معايا. طيب أنا ما عنديش بقى الغطا اللي معايا ده ما فيش مشكلة خالص، ممكن طبعًا نستخدم الكرتون بس. الكرتونة هنا بقى هابتدي إن أنا أحط عليها شمع نفسها، وبعد كده هابتدي إن أنا أثبّتها بقى من ناحية جوّه مش برّه، ونضغط كويس علشان طبعًا الكرتونة تمسك معانا كويس جدًا وما تفكش معايا بعد كده. وبعد ما خلاص اتطمنا بقى إن هي مسكت كويس والدنيا كلها تمام، هاجيب بقى دلوقتي المسطرة، وكل بس اللي إحنا هنعمله إن أنا هامشي كده بالقلم بتاعي بطريقة بسيطة أوي، هاعمل بس كده زي حدود ليّا مش أكتر من كده. هاعلّم بس كده أكتر شوية علشان بس تظهر معايا، وبعد كده هابتدي إن أنا دلوقتي بقى أعمل كده بخلاف طبعًا السطر اللي إحنا عملناه مع بعض، أو الخطوط بقى اللي إحنا عملناها مع بعض. وكده خلاص علّمنا بقى لنفسنا والدنيا كلّها تمام، ما فاضلش غير واحد بس هابتدي برضه إن أنا أعلّم عليه، وبرضه هابتدي إن أنا أمشي عليها علشان برضه أضمن إن هي هتكون باينة عندنا. الفكرة دي على فكرة ممكن نستخدم فيها الغطا ده وممكن نستغنى عنه خالص ما فيش مشكلة، لإن الفكرة دي ممكن نستخدمها في حاجتين 2 وهاقول لِك عليهم دلوقتي. زي ما إحنا شايفين كده هابتدي أنا أكمّل وده هيكون شكلها بقى. هاجيب بقى دلوقتي حلات الستاير بتاعتنا وهابتدي بقى إن أنا أثبّتها كده من النُص، أخدت بس كده المكان بتاعها وبعد كده هاحط الشمع بتاعي وبعد كده نثبّت الحلقة بتاعتنا علشان طبعًا تمسك معايا كويس جدًا. هنا بقى ممكن أستخدم أي ألوان أنا حاباها، بصراحة كده أنا كان عندي الألوان دي فهابتدي أنا أستخدمها، وعايزة أقول لكم الألوان دي بتقعد معانا كتير جدًا. ده لاكيه أبيض وكمان هنا استخدمت لون أسود، وممكن طبعًا نستخدم أي ألوان تانية إحنا حابينها. اوصلي بقى بالدرجة براحتك خالص، هنا ادّتني كده لون الجراي، فهابتدي برضه إن أنا أحط كده نقطة كمان وهابتدي بس إن أنا أغمقها شوية، أقلب بقى كده براحتي خالص زي ما قُلنا لحد ما نوصل للدرجة بتاعتنا، وبعد كده بقى هاجيب اسبونشة مش لازم خالص كده فرشة ولا أي حاجة، هي الفكرة كلها برضه إن أنا هنا هاشتغل بنظام الطبطبة، فما ينفعش كمان فرشة. هتستخدمي بقى الإسبونشة بتاعتنا دي وهتغسليها وتعينيها وتعملي بيها طبعًا كذا مرّة، حابة ترميها ما فيش مشكلة، بس بصراحة كده أنا باستخدمها كذا مرّة. استخدمت هنا اللون الأولاني زي ما إحنا شُفنا مع بعض كده، وطبعًا سِبته ينشف كويس، وبعد كده هاستخدم بقى اللون الأبيض، فهيدينا بقى الدرجة اللي معانا دي، وطبعًا الغطا اللي إحنا عملناه في الأول ممكن طبعًا نستخدم الفكرة بتاعتنا كمنظم، استخدميها بقى زي ما أنتِ عايزة. الغطا على فكرة كان موجود بس طبعًا اتحذف فما فيش مشكلة، أنا كده قُلت لكم على الفكرة. حطّوا بقى كده لايك جميل لأول فكرة، وتعالوا بينا بقى دلوقتي نروح لتاني فكرة عندنا النهارده. تاني فكرة بقى عندي النهارده هاستخدم فيها كده بقى أي وردية كده صغيرة، نجيب كمان برضه أي كده كريم هابتدي بس كده إن أنا أستخدمه بالشكل ده. وهنا استخدمت علبة تونة، وممكن طبعًا نستخدم أي حاجة تانية ما فيش مشكلة خالص، هي الفكرة كلها إن أنا محتاجة بس إن أنا يكون عندي سطح أشتغل عليه، ما تقلقش خالص ما فيش أي حاجة هتلزق عندنا، لإن طبعًا حطينا الكريم كعازل. هاحط هنا بقى شمع براحتي خالص، وزي ما إحنا شايفين هنلاقي إن الشمع طبعًا بيسيح معانا بسرعة جدًا، كده إحنا مسخنين المسدس قبلها، فطبعًا هينزل معانا كده كمية محترمة، وأهم حاجة برضه إن هو هينزل برضه سخن. قطعت بقى الوردة بتاعتي وبعد كده هابتدي إن أنا أثبتها فوق الشمع بالطريقة دي، وأضغط عليها كويس علشان برضه أضمن إن كلها مسكت في الشمع نفسه. هنا بقى هابتدي إن أنا أحط بس فرعين صغيرين، حبيتِ بقى تكتري ما فيش مشكلة، بس بصراحة كده أنا هاحط 2 مش أكتر من كده، علشان تديني برضه الشكل الكويس اللي أنا محتاجاه.
وهامشّي بقى كده إيدي عليها كده بالمقص أو بأي حاجة تانية ما فيش مشكلة، لحد ما أضمن إن هي مسكت معايا كويس جدًا، وهاسيبها بقى تنشف براحتها خالص، وطبعًا ولا هتاخد وقت ولا هتاخد أي حاجة، هتنشف معانا بسرعة جدًا، وده بقى هيكون شكلها زي ما إحنا شايفين، الشمع بتاعنا تحت وطبعًا الوردة بتاعتنا فوق بالشكل ده. هاركنها بس كده على جنب وهاعمل لكم كمان شكل تاني، والشكل ده محتاجة بس كده إن هو يكون مربع أو شكل مستطيل، أي حاجة برضه اعمليها ما فيش مشكلة. ثبّتِ هنا الاسترس ده شكله حلو أوي، وبعد كده هابتدي برضه إن أنا أثبّت كده جزء تاني من الشمع، وبعد كده هاكمّل طبعًا الاسترس بتاعي براحتي خالص. ممكن نحط بقى أي حاجة إحنا حابينها، سلاسل كده صغيرة، استرس، أي حاجة. الفكرة دي ينفع فيها حاجات كتيرة جدًا، والبدائل ليها برضه كتيرة أوي. لو أنتِ بقى وصلتِ معايا لحد هنا كده انزلي حُطّي لايك جميل من إيديكِ الجميلة، أنا بافكّركم أهوّة علشان طبعًا القناة الفترة الأخيرة فعلًا مش عاجباني خالص. اللايك بتاعِك بيساعد إن الفيديو ينتشر وأكتر كمان عدد من الناس يشوفوه. هاثبّت كمان هنا بقى خرز زي ما إحنا شايفين في النُص، وبرضه هاضغط عليه كويس جدًا علشان برضه يمسك معايا كويس أوي. كده هيبقى في زيادة بس ما فيش مشكلة، اللي يمسك واللي يُقع، كده الشكل كُلّه هيبتدي إن هو يتدرى معانا. وبرضه هاسيبها تنشف براحتها خالص، وبعد كده هابتدي إن أنا أشيلها، وعلى هي بقى ما تنشف هاجي بقى الوردة الأولانية بتاعتنا الحلوة دي، وهابتدي بقى إن أنا برضه أفرّغها زي ما إحنا شايفين، كل ده شمع زيادة ما إحناش محتاجينه خالص. أنا ما حبيتش إن أنا أسيبه، لإن بصراحة كده ما لهوش أي لازمة، كل بس اللي إحنا محتاجينه هو شكل الوردة نفسها، وبرضه هتخلص معانا بسرعة جدًا ولا هتاخد مننا وقت ولا مجهود ولا أي حاجة. ممكن بقى تستخدمي كده وردة حمرا كده صغيرة، أي وردة، ده هيكون بقى شكل الوردة بتاعتنا. نيجي بقى للعلبة بتاعتنا بتاعة التونة دي ونشيل من عليها الجزء اللي إحنا عملناه مع بعض، وزي ما قُلنا هيتشال معانا سهل جدًا، وزي ما إحنا شايفين ده هيكون الشكل عندنا. هنا حبيت أول حاجة إن أنا أشيل كل الزيادة اللي عندي برضه ما أناش محتاجاها، وزي ما عملنا في الوردة هابتدي برضه إن أنا أعمل في الشكل بتاعي. ممكن نعمل حروف على فكرة هتكون برضه حلوة جدًا. شِلت هنا بقى زيادة بسيطة، وبعد كده ثبّتت كده زي ما إحنا شايفين، الصراص برضه بسيط علشان الشكل عندي يكون كويس، وبعد كده بقى هابتدي إن أنا أفتح فتحة صغيرة جدًا بالطريقة دي. وفتحت الفتحة بقى بتاعتي وزي ما إحنا شايفين مع بعض ده هيكون شكلها، وعلى فكرة ممكن جدًا نعمل أي حاجة كمان برضه بنفس الطريقة. هنا كمان أنا عملت كده فرع شجر وهنشوفه دلوقتي معانا، بس بصراحة كده ما حبيتش إن أنا أركّبه، لإن الدنيا هتكون زحمة أوي، بس أكيد هاستخدمه في حاجة تانية. جِبت بقى الميدالية بتاعتي وزي ما إحنا شايفين كده ركّبت فيها المفاتيح وده هيكون شكلها، عملنا كده ميدالية بمنتهى السهولة ولا خدت مننا وقت ولا مجهود ولا أي حاجة، وكمان شكلها حلو جدًا وكمان بسيط وكمان رقيق. ودي كانت تاني فكرة عندنا النهاردة، حطوا بقى كده لايك جميل لتاني فكرة، وتعالوا بينا بقى دلوقتي نروح لتالت فكرة عندي النهاردة، وتالت بقى فكرة عندي النهاردة هاستخدم فيها كده زي ما احنا شايفين مع بعض أي علبة بلاستيك تكون عندك، علبة بقى آيس كريم، علبة تونة، علبة أي علبة هتنفع جدا في الفكرة بتاعتنا دي. هاستخدم هنا كمان خيط المكرمية هيكون حلو جدًا، وزي ما إحنا شايفين هابتدي بقى إن أنا أثبّته كده من ناحية فوق، وزي ما إحنا شايفين كده برضه باحاول إن أنا أقرّب المسافات من بعضها علشان مش محتاجة خالص إن أنا أسيب أي فراغات عندي. الجزء اللي فوق ثبّتناه كويس جدًا، وبعد كده بامشي بقى براحتي خالص ما بنحطش شمع، وبعد كده كل ما بنحتاج نحط كده نقطة شمع نحط نقطة بسيطة، وبعد كده طبعًا بابتدي إن أنا أكمّل، وما نقلقش خالص الموضوع هيخلص بسرعة جدًا ولا هياخد وقت ولا أي حاجة. طيب بعد ما خلاص بقى ثبّتنا كده زي ما إحنا شايفين كده الخيوط بتاعتنا والدنيا كلّها تمام، هاجيب 3 خيوط وهاعملهم ضفيرة، الضفيرة دي بقى هاثبّتها من ناحية فوق لإني مش محتاجة خالص إن الجزء اللي فوق عندي ده يكون ظاهر، فهابتدي بقى إن أنا أثبّته بالشكل ده علشان طبعًا يظهر معايا أكتر وكمان يداري لي بقى الجزء اللي فوق ده، ولو وصلتِ بقى معايا لحد اللي فوق ده حُطّي كده لايك جميل زيِّك من إيدِك الجميلة. وصلنا خلاص بقى للجزء الأخير، نقص بقى طبعًا الزيادة بتاعتنا اللي ما إحناش محتاجينها. الموضوع سهل جدًا وبسيط زي ما إحنا شايفين مع بعض، ثبّت برضه كده ضفيرة تحت علشان طبعًا الشكل من فوق يكون كمان لايق على الشكل من تحت. الجزء ده أنتم أكيد كلّكم عارفينه، ده اللي بيكون طبعًا في إزايز الزيت، هابتدي إن أنا أجيبه وأستغنى خالص بقى عن الحاجات اللي بتكون فيه من تحت دي، هتتقص برضه بمنتهى السهولة كده زي ما إحنا شايفين بالمقص. هاجيبها بقى وبعد كده هابتدي إن أنا أحط الشمع بتاعي، وبعد كده هنا بقى زي ما إحنا شايفين مع بعض، هابتدي إن أنا أحط كده خيط المكرمية بتاعنا. هالفه بقى عليه كله لحد طبعًا ما داري خالص بقى اليدات بتاعتنا الحلوة دي، وعلشان تلفيها بسرعة وتخلصيها بسرعة ما تطوليش بس الخيط، خليه كده قصير معاكِ وبعد كده لو احتجتِ ما فيش مشكلة حطي كمان وبعد كده كملي. عملت اليدين الاتنين برضه بنفس الطريقة، وبعد كده هابتدي إن أنا أجيب بقى المسدس بتاعي الحلو ده، وهابتدي إن أنا أثبت كده واحدة كده الناحية دي، بس هارفعها شوية علشان بس تطلع معايا مضبوطة ويكون كمان شكلها بس باين.
أما بقى لو حطيناها تحت كده بصراحة ما لهاش أي لازمة، كده مش هتبان أو هتكون صغيرة، فأنا حابة برضه إن شكلها يكون واضح فهاثبّت كده فوق شوية وثبّتي طبعًا الناحية التانية برضه بنفس الطريقة. محتاجة بقى إن أنا أكسر كده الألوان بتاعتي، فحبيت إن أنا أستخدم الوردة دي، هتدّيني شكل حلو جدًا، هابتدي بس إن أنا أحط شمع كده وبعد كده هاثبّتها، وأثبّت برضه كده الفروع الخضرا كده بأي نقطتين شمع كده، علشان طبعًا تكون ثابتة معانا. تعالوا بقى كده نشوف دلوقتي هنستخدمها في إيه وهنستخدمها إزاي. هاستخدمها بقى كمنظم نحط فيه بقى أي حاجة إحنا حابينها، نحطه بقى في الحمام، نحطه كده على التسريحة، أهم حاجة إن هو هياخد معانا حاجات كتيرة جدًا. حطوا لايك جميل زيكم واستنوا فيديو جديد.